الله غالب. شحال في عمرك؟ 50. 50، هاك. 50، عمرك شوف ها. المدعو الريا برك، ماشي الريا، سمير واسمني سمير. اسمه سمير. اسمه سمير. وقالوا لي الريه، واش معناتها؟ لا، هذه دوكا affaire اخرى. مسمينك الريه؟ لا لا، عندنا عود، عود قاعد واعر بزاف مسميه الريا، هذه يوم هو قاعد يعيطوا الريا. يبدعوا فيها. هذه هي. ايه، تحسب شباب ما عليك. ما شاء الله. اي، راك خدام على الحاج هنايا، والوظيفة تاعك هنايا؟ شنو، حكم الزويل خويا، خيل. العواد. اي. الله فيها يبارك. ثاني. ما شاء اسمح الله. لي الحاج، سدي بالخيل عاود. هم يولدوا ونديروا بهم الفيستات ونروحوا ساعة ساعة نفرحوا واحد زوال يدير عرس. ساعة مليحة تاع الفيستات. ها واش ندير، والخيله مليح، ربي يوسع عليهم، راهو نزل في حق راهو. cortège تاع العروس. شوف. اي والله، الطوموبيل نديروا من الزويل ومن الزويل، الله يبارك. الحاج هذا ما من اللي فاهم والو، الغنم عاود البقر وعاود يخدم تاع ال cortège تاع العراس اخويا. لا لا، هذا ربي واحد العواد. زوالي. لا، لا، واحد زوالي. واحد زوالي، روحوا نفرحوه، دوك واحد زوالي قال لي فرحه تخلص عليه. والله ما يجي يدور، والله ما ندير دورو. ولاك تربي العود. يا العودة اللي تولد العودة. احنا العود. إيه انت صحة. عندنا احنا انت تولد، كي تولد العود نكبروه يولي دني، كي يولي دني احنا واحد فقير مسكين وزوالي وما جاوش الناس، احنا نروحوا نفرحوا بالعرس تاعو. الله يبارك. ايه. يقعدوا مناسبات ثاني هكذا نديروا بهم. قال cinq juillet. cinq juillet قال. يعيطوكم بعد السلطات. يعيطونا ولا غير يعيطونا. مسرجينهم تحت. نسرجوهم ونعدلوهم ونروحوا normal. وعلمنا اولادنا ركوب الخيل، قالوا علموا اولادكم السباحة والرمايه وركوب الخيل.